يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. توقف السيارة نتاعك وتروح وترجع، تلقى ناس حاطين الماكلة فوق ال capot وياكلوا. يا درا السيد هذا كيفاه راح تكون ردة الفعل نتاعو؟ ما نطولش عليكم، خليكم تتبعوا. خيرك شنو عندك؟ هاي راهو جا السيد القى السيميرو والسي فؤاد دايرين زردة فوق ال capot تاع الطوموبيل تاعو. ما تكملش الفد درك. بصح عمي تحقر فينا عمو نكملها ونخاف عمو. ماشي يا عمو. رفد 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 رفد. رفد راني رايح نستناك تكمل باش يا عمو وين رحنا حاوزونا وين ناكلوا هنا؟ الطبلة هذه. ناكلها نعمة الله نعمة الله. رحت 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 شوفها وين تشوفها؟ لا يا عمي نعبد ربي. لا لا علاش تعاود فينا؟ علاش تعاود فينا؟ عمي يحضر فينا عمي. عشان انتم حقرتوا. ما بصح ما ناكلوا وين ناكلوا؟ بصح بردت باش تبقى سخونة. على وليدي ما ديرش رحنا من هنا ناكلوا حاوزونا. كل هيك ماشي الطبلة هذه. الله يسترك. لا لا. رحت كل هيك الطبلة هذه. عمي بصح ناكلوا ما تفرش اللي رايح وش فيك يا عمك وليدي علاش عمي بصح عشان تحقر فينا انا ناكلوا ما درنا والو مصباح ناخذ فوق الطوموبيل يا عمي بصح ما درنا لها والو كلينا فيها استنى ارفد الماكلة خلاص. هذا البيتزا اخو هذا البيتزا. صحيح بارك الله فيك. والله صح صح ربي يحفظك. ما بانت لك غير هنا تاكل. هلا حاولوني يا اخو رحت منها قلنا لكم جا قال لي راكم مسخن راح خرجوا منها على هي. حنا اللي جا مسخن ولا مش مسخن دوك انا رايحين حنا. شوف اسمح لي بيناتنا شوية برك ال capot يا اخو حنا اللي جا ياكلوا انا اللي جا direct تحوطوا. والله ما شفتك يا اخو. بصح ما جاياش هذه كاع هذه ما جاياش. شوف ليك هذه ليك انا ياكلوش نروحوا يحوجونا يا ما حبستوش انا كان هكذا لقيتو هكذا انا نحب باش ندير كان سويكلاس كان هابط لي سويكلاس تاعها كان هابط مستوى هكذا انا بالك باش ما تطيرش هذيك الريح. يديها مانيش نلمسها. هاي بسم الله، هاي بسم الله، كل. صحتكم يا خويا. والله هاي والله غير والله غير داو الكليت. يا ودي ضرب. كل كل والله غير داو الكليت. اش بنكمل اخو، روح الله يحفظك. هلا شوف ريحنا لهيها يا خرموا علينا الماء علاه. واش قاعد يترميو عليك الماء فوق الكروسه يا خويا؟ راني رايح. اسمع كوم ماكله هذه واش تتحرش بينا؟ دوك هذا بيناتنا نقولوا الواقع، تقولوا بالغالي علينا. بالغالي ماشي غالي يا خويا، راك تحبد واحد يقول لك انت راك موسخ يا اخو، ما تاكلش. موسخ انايا. العب بليس، واحد يقول لك موسخ. غادتني يا خو، غادتني يا خو. من قبل قلت لك انت فايح انايا. يا خو فاش حقرت قلت خليني مديماري يا خو، تا وين قارنت حطيتها. قتلي لي سونتيمون يا خو. يا خويا قلت طوموبيل غالية عليك يا خو. ما قلتلكش الطوموبيل تاعك طوموبيل غالية عليك. خليها خليها هكا تما شو هكاك وسختها هكا حبيبي. اسمح لي شد. معليش يا خو، دوك نرسل. ما نكمل يا خو، علاش نكمل هكا يا خو؟ نروحوا ناكلوا يا خو. شكون يا حقرك؟ حقرتنا اخو. تربي انا متربي ترميها اخو. سمعت داك الشهر الشيلة دوك تقول لك تحقر فيا. خلاص يا خو، وريد ماريا خلاص. اطلع شوف حسام. دير ساندويتش هنا، دير ساندويتش. بسم الله شيخ، بسم الله. يا عمو يا خو هبلونا نهضر معاك. شوف شوف خليها فيهم هو نترسم يا اخو. روح سيدي، روح بعدني. عمي قلت لي ارفد الزبله، عمي قلت لي ارفد الزبله. الكراسة، عامل الكراسة وليدي وروح عليه. شكون انا؟ تفضلي غادي ندي واحدة كلها 1000 درهم. الله يجازيك. تفضل. تحضركم تاع c'est bon. لا لا c'est bon. يعطيك الصحة. واش تقولوا في رمضان؟ صحة رمضانكم ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. السلام عليكم. قدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل.